Bonjour chers élèves. Donc aujourd'hui on va travailler la scène 4. غادي نكملوا la scène 4 بعد ما درت déjà le prologue و deuxième scène Antigone et la nourrice, troisième scène Antigone et Ismène. Donc غادي نشوفوا Antigone et Aimon son fiancé الخطيب ديالها Aimon. دونك بالنسبه اللي ما قاريش هاد لا سين حتى اللي ما كيقراش يعني ما كيتبعش القرايه ديال لي سين كاملين من خلال هاد الاسئله والاجوبه اللي غادي تشوفوا غادي تفهموا لا سين علاش كتهضر يعني غادي نمشيو حنايا يعني يعني كل كونفرساسيون ولا كل ريبليك شنو السؤال غنطرح فيه سؤال علاش الجواب ديالو كتخليك صافي كتمشي للامتحان وانت مرتاح من هاد لاسين هادي يعني لاسين 4 خصها فيها تكون فاهم عليها كلشي غير خصك تركز مزيان وتكتب لي كيسيون اي لي ريبونس. On va commencer. De qui s'agit-il dans cet extrait? دونك هاد ليكستري اللي عندنا يعني هاد لا سين 4 شكون لي بيرسوناج اللي عندنا فيها. دونك dans cet extrait il s'agit d'Antigone et Aimon. عندنا deux personnages Antigone et Aimon. Qu'est-ce que vous savez sur Antigone? يعني هنا كنديروا واحد الغابيل على ليستوار كامله باش نبقاو غاديين وكنطلعوا في المعلومات يعني شنو كنعرفوا على Antigone. Donc Antigone c'est l'héroïne de l'histoire, البطلة héroïne de l'histoire. Elle n'est pas belle, هي ما زويناش. Elle veut enterrer son frère يعني وباغا تدفن خوها. دونك هادشي اللي كنعرفوا على Antigone. Qu'est-ce que vous savez sur Aimon? وشنو كنعرفوا على Aimon يعني المعلومات اللي كنعرفوا على هاد الشخصية ديال Aimon. C'est le fiancé d'Antigone يعني الخطيب الخطيب ديال Antigone. Aussi c'est le fils يعني معلومة أخرى كنعرفوا عليه c'est le fils de Créon يعني هو Créon le roi هو ولدو et il aime Antigone وكيبغي Antigone. De quoi s'agit-il dans cet extrait? De quoi s'agit-il dans cet extrait? يعني ليش كهضر في هاد الاكستري في الاول كان دو كي ساجيتيل كي يعني بيرسوناج كنقصدو الشخصيه دابا كوا يعني لو سوجي دو كوا ساجيتيل دونك سي اون سين دي زاديو افيك ايمون يعني هادي لا سين ديال الوداع ان اونتيغون غادي تودع ايمون هادشي اللي غيكون عندنا وغادي نشوفوا لي كيسيون باش نعرفوا المعلومات كامله اللي دارت عندنا في هاد لا سين 4 دونك observez la longueur des répliques. Les répliques هما les phrases. في pièce de théâtre ما كنقولوش phrase كنقولو réplique جملة. Donc observez la longueur des répliques. Qui mène le dialogue? شكون اللي كان كيهضر في هذاك لو ديالوج بزاف وكيبدا لو ديالوج دونك أنتيغون. ايمون كان غير كيجاوبها كيقول كلمه هي كتسولو بزاف 4 سطور 5 ديال لي ريبليك هو يلا كيقول وي ولا كيقول لها كتسولو واش كيبغيها كيقول لها وي جو تيم. دونك كانت عنده الشيء اللي الهضره ديالو كانت قليله اللي كان كيهضر بزاف هي أنتيغون. De quoi parle Antigone tout au long de cet extrait? دونك فهاد ليكستري كامل وبما ان الحوار كانت هي اللي باديه وهي اللي كانت كتهضر بزاف علاش كانت كتهضر أنتيغون. دونك او ديبي في البدايه أنتيغون دوموند دي زيكسكوز ا ايمون كانت كطلب منه الاعتذار على لا في ان شنو كانت تصرفات معاه بواحد الشكل يعني غير لائق. اي أنتيغون اي ايمون سو ريكونسيل ابري لا ديسبوت دو لا في وتصالحوا. او ميليو دونك وفي الوسط شنو كانت كدير يعني شنو كانت كتهضر أنتيغون دوموند سون فيونسي كانت كطلب من الخطيب ديالها سيلام كانت كتسولو بزاف واش كيبغيها فريمون سيلام فريمون et aussi il parle de son petit enfant qu'il n'aura jamais eu de devoir qu'il aurait eu envers lui ولا الولد ديالهم اللي كانت كتمنى يكون معاهم ما غاديش يكون معاهم etc. دونك وفي لافين أنتيغون انونسا ايمون qu'elle ne va pas l'épouser وفي الاخر من بعد داك الاسئله كامله اللي كانت كتسولو قالت له انا ما غاداش نتزوج بك و يعني ملي تاكدت انه كيبغيها وهداتو انه ما يسولهاش ما يطرحش دي كيسيون ومشات للشرجم وهداتو يعني قالت له الا قربتي ليا غادي ننتحر باش هو ما يسولها علاش خدات هذا القرار ديال انه واخا هي يعني قالت له انها كتبغيه ولكن ما غاديش يقدروا يتزوجوا دونك هو خرج صافي خرج من لاسين من لاسين. كومون كاليفيفو سيت سين دونك كيفاش باش نقدروا نعسوا هاد لا سين هادي دونك سي اون سين دامور هي واحد لا سين دامور باسكو ني تروف on y trouve tous les ingrédients propres à une scène d'amour لقينا يعني كاع فيها لي زانديس اللي كيدلوا على انها لا سين ديال لامور.
بلي كيستيون اللي كانت كتسول. دونك نشوفوا الدليل غولوفي لو شون ليكسيكال دو سونتيمون، جبدوا الحقل الدلالي يعني المصطلحات اللي كتدل على الاحساس لو سونتيمون. دونك او مون شيري، مون امور، tu m'aimes، je t'aime، si tu m'aimes. دونك كانت عندنا في الديالوغ كامل بحال هكا وكانت كتسولو بزاف. دونك كان عندنا شون ليكسيكال بزاف ديال لامور وديال لي سونتيمون. sous quel aspect apparaît Antigone dans cette scène؟ دونك اسبي في الهيئه اللي بانت فيها انتيغون، كيفاش بانت انتيغون في هاد لاسين هادي يعني الهيئه ديالها. كوم اون فام ايمونت يعني بحال مراه يعني ايمونت يعني كتبغي شي واحد. اون ايبوز فيديل زوجه فيديل مخلصه. اون مامون طوندغ ام حنونه، انها كانت كتقول له انا كنتمنى يكون معك ولد. دونك كانت كتهضر بزاف غير في يعني المستقبل اللي ما غاديش يتحقق. Pourquoi Antigone veut-elle interrompre son mariage avec Aimon؟ علاش أنتيغون بغات interrompre يعني تفرق يعني توقف هاد المارياج الزواج بينه وبين Aimon. car il ne veut pas le faire souffrir، حيت ما بغاتوش يعاني en lui donnant de fausses promesses. هي ما بغا عارفه، هي متاكده من راسها انها غادي تموت، ما بغاتوش يعاني معاها يعني قالت انا نتفارقوا قبل ما تموت. Pourquoi Antigone a utilisé le conditionnel؟ فهاديك لي ريبليك ديالها في الجمل ديالها كاملين كانت كتستعمل الكونديسيونيل بزاف. هذا واحد لو مود كونديسيونيل كانت كتستعملو. دونك علاش كانت كتهضر لينا بالكونديسيونيل؟ كانت كتصرف الافعال. دونك كانوا عندنا لي فيرب كونجوغي او كونديسيونيل. car il ne sera jamais épouse avec des enfants، حيت عمرها ما غادي تتزوج به. الكونديسيونيل هو فيتور، هو مستقبل، ولكن ديال لو سويت ديال لو ديزير، التمني، الرغبه، لو دوت، الشك، يعني شي مستقبل اللي ما غاديش يتحقق، يعني شي حاجه غير كتمناها تقدر توقع تقدر ما توقعش. دونك هي كانت كتستعمل كونديسيونيل حيت كانت عارفه داكشي كامل ما غاديش يوقع بيناتهم وما غاديش يتزوجوا. دونك car il ne sera jamais épouse avec des enfants. En plus il sait déjà qu'il va mourir. ديجا هي عارفه راسها غادا تموت، عليها كانت كتستعمل لانها كتشوف حياتها معاه في المستقبل، ولكن كتستعمل الكونديسيونيل. Pourquoi Antigone a-t-elle pris les apparences de sa sœur pour aller rencontrer Aimon la veille؟ بوركوا علاش اونتيغون اتيل بخي لي زابارونس، خدات بالمظاهر ديال اختها، يعني دارت بحال الهيئه ديال اختها باش تمشي تلاقات ايمون لافي يعني البارح في الليل، يعني مشات تلاقاتو ولكن لبسات وقادات وماكات، لبسات لاغوب ديال اختها، دارت الغوج على لافغ العكار، دارت الريحه. علاش دارت هذاك المظاهر ديال اختها؟ دونك اونتيغون سو سون لاد، كتحس براسها لاد يعني بشعه خايبه مزويناش. اي بور ال اسمان représente la beauté féminine، وبالنسبه لها اسمان هي اللي كتمثل الجمال. c'est pour cela qu'elle veut s'assurer que Aimon l'aime malgré sa laideur، وبغات تاكد ان ايمون كيبغيها واخا انها خايبه. دونك هادشي كانت قبل ما تولي تهضر معاه هذه باش لغدا تصالحوا. qu'est-ce qui rend cette scène tragique؟ شنو اللي مرجع لينا هاد لا سين مأساويه؟ يعني فيها بالنسبه للتراجيك يعني لا تراجيدي، يعني كيف في بلوغي ايموفوار لو ليكتور، يعني اللي المهم كترجع لا سين مأساويه وكتحرك المشاعر ديال لي ليكتور. لا سيباراسيون بالنسبه لهاد لا سين علاش تراجيك هي الفراق اللي كان بيناتهم، اللي انهم تفرقوا. لا سيباراسيون دي دو زامورو يعني ايمون نو كومبرون با ne comprend pas pourquoi Antigone veut la rupture. بغات الفراق. Antigone sûre que de ce qu'elle dit crée une tension propre de la tragédie. بالنسبه لي هي متاكده من داكشي اللي كتقول وانا غتفارق، هذا هو اللي عطى واحد لا تونسيون ديال لا تراجيدي يعني المأساة في هاد لا سين هادي. que peut-on conclure du personnage d'Antigone؟ شي يمكن لينا نختموا نقولوا على هاد الشخصيه ديال Antigone. Conclure, c'est-à-dire terminer. Donc le personnage devient tragique. Elle abandonne le projet de bonheur يعني تخلات أنتيغون على السعادة ديالها. et elle plonge Aimon dans le malheur. plonge يعني plongeات Aimon دخلاتو غطاتو يعني خلاتو حزين بزاف. هادشي اللي نقدروا نقولوا على أنتيغون، حيت هي بالنسبه ليها انها تدفن خوها سي ان دوفوار، ان من الواجب ديالها انها خصها تدفن خوها، اذا تخلات على السعاده ديالها.